السلام عليكم خوتنا خياتنا، مرحبا بكم عند حلقة ستيل، المحل الاروع والافضل في العالم، وحنا هما ال number one. جديد بقوه، جبنا لكم بيجاما اللي كنتوا تحوسوا عليها كاع. حانوتنا متواجد، اللي تلفت لها كاع اسمعي هذه العباره، حانوتنا جاي في موزايا، ولاية البليده بالضبط، زنقه نسا ولا زنقه الزروق. تتلف لك عيطينا في ارقام الهاتف الموجودة فوق الشاشة او اسفل الشاشه، فيسبوك ولا انستغرام ولا تيك توك. بسم الله، بيجاما ال tissu الواعر كاع، ابرد tissu في الدنيا. لا ابرد صح. هاي Bugs Bunny في الواعر. finition خدمه. finition قوة. les tailles. ما كاش نصيب فيها حتى défaut، هذه صوتي défaut هنا خلصوك. والله هذه هي. أرواح. ال prix تاعها قوه، سبعة ولا التالي، كاين بزاف des motifs. هذه للبنات اللي مصوا القارص على القماش، ارواحي شوفي ال qualité. هاي والله هذا هو البرود. هنا طولنا لكم، جبنا لكم موديل تاع بيجاما قماش على حسب الحال اللي راهو اليوم، على حسب السخانه. هاي بسم الله، شوف شوف les شوف. couleurs ما قدرناش لرواحنا بزاف. خلاص والله، هذه هي خلاص. معنى حقيقي تاع عبدو بيجاما. البيجاما تتكلم عن حانوتنا ستيل في كل حاجة ملاحة، احنا هنا ملاح في كلش. كملوا بالتالي فيديو ولا اروع. شوف شو الالوان، الوان الصيف، الوان اللي تحب foncé، اللي تحب clair. شو حتى لل deux XL، ورينا شوف يا لطيفي هذه. هاي هي طايحة حتى ال deux XL ولا اروع. هاي. ما شاء الله. الله يبارك، شوف ميكي ماوس، ميكي ماوس. ال prix تاعهم هذو complet شحال؟ شحال خويا؟ 250؟ لا لا خويا. 200، 220؟ لا لا خويا. 150 الف برك. برك. 150، هذا المعنى الحقيقي تاع برك. هاي 150 50 الف. هاي سيداتي، بيجاما complet هذو les modèles الباردين best qualité، 150 الف خويا. هاي هذا واش يقولوا له خويا. ملايا، حجاب، روبا، gilet، حاجة جديدة وخلاص. هذه في الواعر، tissu شباب، qualité القوة في صنع بلادي ولا أروع. même السعر ولا أروع خويا، قول لهم السعر. السومه 250 الف standard. 250، ها هي اللي ديال 400 عند حانوت ستيل، 250 الف. شنو بقى هو خويا؟ شوف. قوة قوة، تحفة تحفة. خويا ما تنساناش la robe برك. oui، تعرف دير الجول. نوريهم هذه بادي كنديرو gold، la chemise oversize دخلت ب les couleurs تاعها. او دخل noir. ال blanc كاين هذه la couleur اللي حوسوا عليها كامل، انا جبناها marron، كاين vert d'eau في الشباب، noir مكتوبة اللي تحبها كتفاصيل. 150 الف chemise oversize، 150 الف. شو هذه اللي تجر 470، اه 150 الف عند حال بلاستيك، 150 mille. بعث لي la robe الواعره راهي دخلت. ها الصيف دخل ودخلت الروبا اللي تخلص، نعاودو نجيبوها. les couleurs كامل شابين في الواعر، ال rouge، ال bleu، هاي زيد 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 خويا زيد، ال jaune وال noir حراش. هاي شو jaune، les couleurs واعرين غير مع classe. تصورها كاين في la page. روح للبحر direct. بيجاما واعره، ال noir، vert clair خويا، ال mauve، ال mauve شابه وال rose شابه خويا، même ال gris اجمل لون عجبني فيها. هاي الالوان مبينين، ها ديري capture d'écran برك على ال couleur اللي عجبتك سيداتي، وطاقيو كامل صحاباتكم وخياتكم وسلافاتكم واللي ما تحبوهمش واللي تحبوهم، و les commentaires شابين. السومه شحال هذه؟ 120 الف les tailles standard، والسلام عليكم.